السلام عليكم خوتي، اليوم معكم عمر ان شاء الله في فيديو جديد اللي غنعالجو فيه المشكله ديال الدخول اونلاين الناس اللي كيبدلوا كونسوليدي. في الحقيقه هذا المشكل يعني كيطرى للناس اللي كيبدلوا كونسوليدي ديالهم من غير هاد لي باكاج ديال بي اس نينجا او يعني بي اس ان باتش. كيختاروا يعني باكاجات اخرين اللي كيبدلوا بهم كونسوليدي، ومع كامل الاسف يعني كيطرى لهم هذا المشكل هذا كتشوفوا معايا. يعني هذا مشكل عادي. السبب ديالو ان الميموري ديال بلاي اللي كتحفظ لينا كونسوليدي ال في 2 ما كت يعني ما بحال ما كتسوفغارديش لك الكونسوليدي ديالك. حنا كنعرفوا يعني الا بغينا مثلا كنا مثلا لاعبين في شي لعبه وبغينا نخرجوا كنسوفغارديو باش ما تضيعش لنا السوفغارد. حتى البلاي يعني كيخصها تحفظ هذيك الكونسوليدي ديالك باش ملي تطفي البلاي تعاود تشعلها تلقاها مسوفغاردي. هنا في هاد الحالة اللي كيطرا فيها هاد المشكل بحال ما كتكونش مسوفغارديا، كتكون يعني بلاي بحال كتمشي لها الميموري كتعاود بار ديفو. حنا ان شاء الله غنعالجو هاد المشكل. اول حاجة يعني باش تشوفوا معايا ادخل للويب مان الكونفيغوراسيون ديال الويب مان. اول قبل ما تدخل اول الكونفيغوراسيون كتانستاليه او انا مانستالي ديجا اخر فيرسيون. كتدخل يعني الكونفيغوراسيون ديال الويب مان عادي. من بعد كتجيك هاد الباج هادي، باج ديال الويب مان كونفيغوراسيون، كتنزل لتحت كتلقى الكونسوليدي ديالك. هنا الا لاحظتو هنا فهاد جوج خانات ما مكوشيش عليهم، يعني ما غايديرش يتسوفغارداو. هاهي شونجمون دي بي اس دي بلاي ستيشن دي دون لا ميموار ال في 2 او ديماراج. يعني خصني نسوفغاردي هادي باش كل مره روديماري البلاي نلقى الكونسوليدي واجده، ماشي بحال البي اس ان باتش ولا بي اس نينجا اللي كيلقى فيها ديجا الكونسوليدي ديالي مسوفغاردي. بون نكونسي على هاد الجوج. دابا انا سوفغارديت كونسوليدي ديالي، غنزل لتحت غندير سوفغاردي، خصني نعاود نروديماري البلاي حاجه طبيعيه يعني. اما طلبوا مني كليكي ايسي بور روديماري طون سيستيم، نكليكيو هنا. الحين دابا حنا ملي سوفغاردينا يعني الميموري ال في 2 اللي كانت هي السبب ديال داك المشكل ديال اونلاين، دابا ملي غنحاولوا ندخلوا ان شاء الله دابا ما يكونش نفس المشكل. يعني كاينين الناس كيتخلعوا كيسحبوا كونسوليدي ديالهم لا عيانه لا هادي لا ولا مبانيه لا المشكل غير من الميموري ديال البلاي. فيعني حنا دابا شعلنا البلاي غندخلوا ليوتيليزاتور. كيف ما كتشوفوا معايا اول حاجه غنديزاكتيفي كونيكسيون يعني نديزاكتيفي الكاستم ديالي ولا ندخل يعني البي اس ان باتش ولا البي اس نينجا على حسب اش كتستعمل. من بعد دابا غنحاول نتكونيكتا عادي كيف كتعرفوا. غنتكونيكتا. يلا نشوفو. كيف ما كتشوفوا معايا الاخوان ها هو المشكل تحل يعني في ظرف جوج دقائق اولا ما كاملاش. يعني كاينين الناس كيسحابوا يعني كونسول دي مبانية لا هي ما مبانياش. كاينه يعني طريقه اخرى ولكن هذه اقل فعاليه شويه ديال ريبوك تول بوكس، ولكن ما كتخدمش. كاينين الناس اللي وريتها لهم ما خدماتش لهم، دونك انا جبت لكم الطريقه ديال الويب مان. بون هادشي اللي كان عندنا الاخوان في هذه الحلقه. نتمنى يكون الفيديو عجبكم. الى عجبكم خلوا اعجاب واشتراك في القناه. يلا ان شاء الله في فيديو قادم ان شاء الله. الله يعاون.